à s'expliquer sur les soupçons d'emploi fictif qui ont conduit la semaine dernière à sa démission. Ces deux filles ont cumulé 24 contrats CDD pour un montant de 55 000 euros. Le Brexit est en marche en Grande-Bretagne. Theresa May l'a annoncé devant son parlement après avoir signé السلام عليكم. divorce à remettre عندي واحد message صغير صغير صغير. غتشوف TV ما فهمتهاش واش دارت هذاك ال journal مهنة شريفة او باش شوه عباد الله او باش صيفط عباد الله للحبس. بزاف كثرتو. الصراحة عندي message المغاربة كاملين، جميع المغاربة اللي كيتصنتوا لهاد تشوف TV ولا لهاد ال journal ديال بهاد سميت داك السيد اللي توفى مراد مرداس اللي في البرلمان ولا نائب برلمان. بغيت نقول لكم المراه تشدات مشات للحبس والسيد مات الله يرحمه، والبنات اش داروا؟ بغينا نعرفوا الدريات اش داروا لكم. تقوا الله، تقوا الله، راه كاينين جوج دريات صغار عندهم، وجوج دريات صغار راه غيمرضوا لا بقيتو كدويو عليهم بزاف. هذوك شوف TV، حشومه هادشي اللي كديروا فيه، عيب وعار. تفكروا لديك وليدات، راه ديك وليدات راه غيمرضوا automatiquement نفسانيا. انا ملي غيبقى كل نهار journal هاد شوف TV، يعني كتصيفط 15 المقال par jour، 15 15 message par jour، هادشي راه كيضر في القلب. سير شوفوا دوك اللي تنصب عليهم في الاراضي، شوفوا دوك اللي مرض في السبيطار، شوفوا دوك الناس اللي مشدودين في الحبس في اليونان، شوفوا عباد الله بزاف، عطا الله ما تشوفوا. سيروا وصلوا الحقيقه، راك درتوا مهنة شريفه، راك اديتوا القسم باش وصلوا مهنة شريفه. هاد الناس، هاد جوج دريات اش داروا لهم؟ السيدة تشدات مشات الحبس الله يعاونها، السيد مات الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين. راه هادشي اللي زدتوه درتو فيه بزاف وعيب وعار، راه حشومه تبقاو ديروا بحالكم. فكروا لديك جوج دريات الصغار، فكروا ليهم، فكروا الوالدين ديال داك السيد. اخويا الله يهدي ما خلق، كثروا بزاف والسيد مات والسيدة تشدات مشات الحبس. كاينين شي وحدين بعض محسوبين مريحين كيسبوا في عباد الله، هذا دار، هذا فعل، هذا ترك، هذا دار. راه اليوم دار الصابون، راه غدا غتخلص انت وغدا غنخلص انا. قول اللهم ان هذا لمنكر. خويا يونس تحية لك، كمل. قولوا اللهم ان هذا منكر، اللهم ان هذا منكر. الربيعي صيفتوه للحبس، بدر هاري صيفتوه للحبس، نتوما كلشي صيفتوه للحبس. قال لكم ما تبقاوش تجيو عنده، كتجيو عنده باقي كت annoncer يو ليه. علاش ما تشوفوش هذوك المغاربة اللي مشدودين في اليونان؟ علاش ما تشوفوش حسن السعادة اللي مشدود في البرازيل؟ علاش ما تشوفوش بزاف؟ علاش ما تشوفوش ديك الدريات اللي في السعودية كيتعذبوا ملي كيمشيو للقنصوله؟ علاش ما كتشوفوش هذوك؟ الا بقينا نقولوا علاش علاش علاش، راه نتوما دختو، وهاد شوف TV راه دختو بزاف، راه عيب وعار هادشي اللي كديروا. سيروا اتقوا الله. خويا عبد القادر لابس لوخا عبد القادر، السيد مات والام مشدودة ما عرفت فينا هما ولا حول. كيبقاو الدريات الصغار عندهم، يفكروا جوج دريات صغار راه غيبقاو يشوفوا هادشي، راه غيمرضوا نفسانيا. حطوا راسكم بلاصة هذوك الناس. سالا الفيلم، درتو الموضوع الاول الثاني سالا، عطا الله ما تكتبوا، عباد الله، عطا الله ما تكتبوا، عطا الله ما تكتبوا، عطا الله ما تكتبوا. واش نتوما دختوا ولا مالكم؟ ولا عندكم هذا، ولا عندكم projet، ولا عندكم هتشوف TV، ولا عندكم هذا projet، وليتو باغي ديروا les vues على دار عباد الله. واخر ما كاين والسيدة هضرات مع الراجل، واخر ما كاين والراجل عرف غيطلقها، واخر ما كاين. وانتم مالكم دختوا؟ ما مالكم دختوا على هذا الشيء؟ مالكم؟ ترى هادشي اللي كنديرو انا راه كندوي من القلب، راه ما كاينش شي واحد اللي غيشريني وما غنشري حتى شي واحد، والحمد لله كنحمد الله ونشكرو ميسور الحال، وما غنتسنى حتى شي قرد يجي يشريني. السلام عليكم. بسلتو بزاف هاد شوف TV، عطاو العباد الله اتساع وفكروا لديك جوج دريات، راه بقاو فيه جوج دريات، راه جوج دريات راه غيمرضوا. عطاوهم التقار، عطاوهم التقار، وسيروا كتبوا على كيف ما كنقولوا الناس اللي مشاو لهم الاراضي ديالهم، الناس اللي تنصب عليهم في المحكمه، الناس اللي ما كيداووش في السبيطارات، المغاربة اللي مشدودين في اليونان، الدريات اللي كيتعذبوا في السعودية وفي الامارات، القنصليات اللي ما كيستقبلوش عباد الله partout. دويو على هادشي. نتوما اديتوا واحد القسم، ولكن المشكلة ما بقاش عندكم قسم، هذاك ولا projet. واش نقول لكم؟ الله يهدي ما خلق. السلام عليكم. قباب و je vous aime. بواحد الناحية باقي لي جوج فيديوهات وغنحبس هادشي كامل ان شاء الله. السلام عليكم. حيت كثرت الهضره، قالوا داروا فعلوا ترك واخد فلوس، ما كاين حتى شي واحد كيشريني. واخر ما كاين واحد الدريه قالت لي غنجيب لك البوليس لفرنسا، قلت لها جيبي معاك فرانسوا هولاند. سمعي هذا ال message وديه في ودنيك، يلا سيري، الخوف عندي من الله. تشاو قباب و je vous aime beaucoup.